البادية كيكون هذا الاستقبال بحال هذا ضروري ضروري. غادي ندوزو واحد النهار في الباديه. كيفاش جيت، كيفاش عملت، الله اعلم. فقت الصباح جبرت راسي هنايا. وقبل ما نبداو اليوم ديالنا، شوفوا معنا على الطبيعة ملي كطيح الشتا. صراحة هادشي هذا كيترتاح نفسانيا، وضروري فطرنا باش نبداو اليوم ديالنا. نتوما عارفين الفطور ديال الباديه، الزبده، الزيت، العسل، المسمن ضروري. وهذا العجل ملي خرج استقبلني هو الاولاني، قال لي مرحبا بك. وما كايناش غير هذا، كاينه بزاف، كاين خوتو واقيلا شي 4 ولا 3، وحتى الام ديالو. حتى ملي كتولد البقرة ما كيطلقوهاش، كتخليها مع الولد ديالها. حتى هذا هنايا سولتو مالك، قال لي تفارقت مع صاحبي. لقات فيك الحمد. وضروري جينا الباديه خصنا نشوفوا الفران ديال الباديه كما قلتو معنا، ولكن ضروري خصنا.